النهارده شفت فيلم ذا فول جاي، وهو واحد من اكتر الافلام اللي كنت مستنيها جدا السنه دي، وده نظرا لابطاله واللي هم راين جوسلينج وإيميلي بلانت، واللي في رايي هم من افضل واهم الممثلين الفتره دي. وكمان المخرج ديفيد ليتش اللي قدم قبل كده تجارب ناجحه جدا. طيب هل النتيجه كانت على قد التوقعات؟ انا عن نفسي عجبني الفيلم جدا وقدرت السيناريو بتاعه لانه بيتكلم في موضوع سينمائي مهم، وهو الستانت مان او الدوبلير، واللي بيعمل المشاهد الخطيره في الاكشن، وقد ايه هما معرضين للخطر في اي وقت، وانهم لازم ياخدوا تقديرهم الكافي. ودي رساله عجبتني جدا، وشايف انها حب ليهم ولصناعه السينما. والفيلم قدر يطلع من قصته دي انواع كتير، سواء دراما او كوميدي وكمان جريمه، وكلها بلا استثناء موفقه وناجحه طول الاحداث. يمكن مشاكل مع الفيلم هي كتابه جانب الشر، وان النص الاول كان محتاج يكون مدته اقل من كده، لانه قدم تفاصيل ومعلومات كتير حسيت انها ملهاش لازمه. الأداء التمثيلي من الثنائي أكتر من رائع. راين جوسلينج قدم واحد من أفضل أدواره، وأثبت في الفيلم ده إنه لو اتحط في أي جانرا هيقدم فيها الشيء المطلوب. إيميلي بلانت كذلك عجبتني جدا، وشخصية المخرجة بتاعتها هي جسدتها بشكل جيد جدا، ومؤخرا بقت بتختار حاجات كويسة. الإخراج كان جيد جدا، ومشاهد الأكشن رغم إن ما فيهاش إبداعات أو حاجة جديدة بس كانت كويسة جدا، وفيها مشاهد وان شوت جيدة جدا، والتصوير والألوان والأزياء والمكياج والمؤثرات البصرية كلها عجبتني بلا استثناء. تقييم النهائي 8.5 من 10.